الناس اللي هتتفرج معايا على الفيديو ده ان شاء الله وهتشوف الحاجات المعدات اللي انا شاريها دي باذن الله. بالنسبه لاصحاب المحلات بالذات يعني ما يضحكوش علشان الحاجات ديت احنا جايبينها، انا جايبها يعني من فتره كبيره. تمام. فان شاء الله تعالى هعرضها عليكم واتفرج عليها سوا كده باذن الله، لعل حد يستفيد بيها وتعجبه ممكن يقدر يشتريها. تمام. الحمد لله رب العالمين. دلوقتي انا اهم حاجه كنت عايز ابدا بيها ان شاء الله تعالى كنت عايز اقول بشكر الاستاذ محمود، الحاج محمود غازي من اسكندريه. الحاج محمود غازي من اسكندريه بجد يعني مشكورا. كل جمعه بيتصل بيا ويكاد يتواصل معايا دايما باذن الله. اخ يعني فاضل علينا، وكان بعت لي هديه جميله من اسكندريه. ده كان بعت لي عود صب. تمام. هفتحه دلوقتي وهفرجكم عليه. لو قاعد معايا اهوت هفتحه دلوقتي وهفرجكم عليه. الحاج محمود غازي مشكورا بحييه معايا. الحاج محمود ربنا يبارك فيه يا رب وفي صحته وفي كل الناس اللي كانت بتتواصل معانا على القناه وبتطمن علينا وبتسال احنا فين وكنتوا فين وبقالكم فتره ما بتظهروش وانتوا عاملين ايه. فالحمد لله بحب اطمنكم كلكم ان احنا بخير، والحمد لله ان شاء الله هنستمر في الجديد معاكم باذن الله تعالى ان شاء الله. الناس اللي هتتفرج معايا على الفيديو ده ان شاء الله وهتشوف الحاجات المعدات اللي انا شاريها دي باذن الله. بالنسبه لاصحاب المحلات بالذات يعني ما يضحكوش علشان الحاجات ديت احنا جايبينها، انا جايبها يعني من فتره كبيره. تمام. فان شاء الله تعالى هعرضها عليكم واتفرج عليها سوا كده باذن الله، لعل حد يستفيد بيها وتعجبه ممكن يقدر يشتريها. تمام. الحمد لله رب العالمين. دلوقتي انا اهم حاجه كنت عايز ابدا بيها ان شاء الله تعالى كنت عايز اقول بشكر الاستاذ محمود، الحاج محمود غازي من اسكندريه. الحاج محمود غازي من اسكندريه بجد يعني مشكورا. كل جمعه بيتصل بيا ويكاد يتواصل معايا دايما باذن الله. اخ يعني فاضل علينا، وكان بعت لي هديه جميله من اسكندريه. ده كان بعت لي عود صب. تمام. هفتحه دلوقتي وهفرجكم عليه. لو قاعد معايا اهوت هفتحه دلوقتي وهفرجكم عليه. الحاج محمود غازي مشكورا بحييه معايا. الحاج محمود ربنا يبارك فيه يا رب وفي صحته وفي كل الناس اللي كانت بتتواصل معانا على القناه وبتطمن علينا وبتسال احنا فين وكنتوا فين وبقالكم فتره ما بتظهروش وانتوا عاملين ايه. فالحمد لله بحب اطمنكم كلكم ان احنا بخير، والحمد لله ان شاء الله هنستمر في الجديد معاكم باذن الله تعالى ان شاء الله.